السلام عليكم، مرحبا بكم. درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. اليوم غادي نشوفوا cible او لا target. بالنسبة لهذا l'attribut، هذا attribut ديال la balise a، فاش كنستعملوه كي يسمح لنا اننا نحدو ال navigateur، soit انه يحل لنا هذا le lien هذا fenêtre جديدة او لا في نفس ال fenêtre ولا l'onglet اللي حنا فيه. اذا الا خدينا واحد l'exemple ديال ال lien اللي صوبنا قبل، اي حاجة بغيت نفتحها من هادو كتحل ليا في نفس la page. اذا كلهم كيحيدوا ليا la page اللي انا فيها باش يعطيوني داك le lien اللي بغيت. باش نغير هاد الطريقة هادي ويولي يفتح ليا le lien في onglet جديد، يكفي انني نمشي لهنا ون ajouter هاد l'attribut. مثلا في هاد contactez-nous نجي هنا وندير target وندير self. هاد self كتعني انه غادي يحل ليا هاد ال lien هذا في نفس la page اللي انا فيها. علاش درت هكذا؟ مثلا contactez-nous هادي page ديالي انا ديال ال site ديالي، وعندي index حتى هي page ديال ال site ديالي. اذا مهما فين ما مشى هاد l'utilisateur باقي في ال site ديالي. اذا ما كاينلاش نحل ليه هذيك la page في واحد ال fenêtre جديده. بينما فين كاين المشكل هنا؟ الا لاحظتوا معايا كاين هاد HTTPS وجوجل. بالنسبة لهنا غادي يحل ليا site اخر، بمعنى غادي يخرج من ال site ديالي باش يدخل site اخر. هنا فين كان بعض الناس كتفضل انها تخلي la page ديال ال site ديالها مفتوحة وتحل لينا le lien في بلاصة واحدة اخرى. ونفس هاد القضية هادي الا رديتو البال كتوقع في فيسبوك. ملي كتكون في فيسبوك وتبغي تكليكي على واحد lien ما كيحيدش الفيسبوك، كيحل لك واحد الصفحة جديدة باش تشوف هذاك le lien في صفحة جديده. اذا هادشي اللي غنديرو دابا، غنكتبو target ثاني، وديما كنبداو underscore ولا tiret ديال huit، كنديرو هكذا وكنكتبو blank. Blank كتعني اننا غادي نحلو هاد ال lien هذا في واحد l'onglet جديد خاوي. Blank هي خاوي. اذا نجيو هنا وغادي نديرو، اذا فين درناها؟ درناها في جوجل في l'image. اذا الا حليت بهاد جوجل هادي ديال l'image كيتحل ليا ال lien في واحد الصفحة جديده، في واحد l'onglet جديد. بينما الا درت هادي القديمة اللي كنا مصوبين كيتحل في نفس la page. هذا هو الفرق بيناتهم. كاينين بزاف ديال les attributs بحال parent، حتى هي ممكن نستعملوها هنايا، بحال top، ولكن غالبا اللي غادي تحتاجو هما self، blank. الاخرين كيخدموا لنا مع الا كنا خدامين بال frames، الا كنا خدامين بحاجة اخرى بحال ما هكذا. ولكن اللي مهم بزاف، اللي ضروري، اللي تعقلوا عليه كاع، هو هاد _self_blank. هادو هما اللي غادي تحتاجو غالبا. Blank باش تحل في صفحة جديده، self باش تحل في نفس الصفحه. الا خليتيها مثلا واحد lien ما كتبتي فيه والو، راه automatiquement كيعتبرها self وكيحلها في نفس la page. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.